اقسم بالله احنا عالم مع الندم عشان بنشجع فرقة قذرة زي دي. فرقة قذرة بمدرب، سيبك من المدرب مش مجلس إدارة عر، لجنة تخطيط زي الطين على دماغه ودماغ اللي بيجابها، بلعيبة بنت كلب من أول عواد لصبح لغاية الجزيري أوسخ تسعة في مصر. فرقة ملط، احنا بنشجع فرقة ملط. احنا كان ايه يعني الذنب اللي احنا عملناه في حياتنا عشان نشيل فرقة، ان احنا نشجع فرقة زي دي؟ ايه القرف ده؟ التحليل ايه؟ ايه يا جدعان، حرام عليكم. فرقة كلها عايزة تتفور من اول مجلس الادارة، ونشوف لنا حد يعني محترم كده يشتري النادي ويدفع فيه مليارات للدولة تاخدها، وتسيب النادي مش لها دعوة بيه بالكورة. يبقى عندنا النشاط الاجتماعي وكرة السلة وكرة اليد وكرة الطايرة وأي كرة في قبالي مسافات طويلة حتى، وتسيب الزفت الكرة دي لواحد محترم كده يجي إن شاء الله يكون من الصين يمسك النادي ويشوف هو يجيب لعيبة نظيفة. عندك حارس يعر بلد، كرة بتعدي من تحت رجله، من تحت باطه كده، الكرة ملعوبة في الزاوية الضيقة وتدخل فيه بسهولة. ما التلات مساكين يشيلوا، ما فيش فيهم حمار عارف يباصي كرة صح. خط وسط يشيل كفاية فيه دونجا. مش في عندك يا جماعة في الفريق كله غير ناصر منسي وعبد الله السعيد في الفرقة. الفرقة كلها شوية معاتيه، عالم بيض كده. اقسم بالله احنا بفرقة عايزة صاروخ يدخل فيها يفرتك الفريق كده كله كده، ما يسيبش فيها غير ناصر منسي الراجل اللي بيحاول، وعبد الله السعيد ابو الراجل ابو 40 سنه اللي هو الوحيد اللي عارف يلعب كوره، هو الوحيد اللي بيوجه زمايله. ايه يا جماعه؟ انت فريق ايه له حاج؟ اقسم بالله اتحاد الكوره يدوس عليك. ايه لهم حاج رابطه الزفت الانديه تدوس على اللي جابوكم؟ ما انتوا ما هقول ايه؟ مفيش انتوا ما عندكوش مجلس اداره، ما عندوش دم، لعيبه مش عندها دم ولا عندها كرامه ولا عندها اي حاجه غير ان هم كلاب فلوس. كل لعيبه الزمالك كلاب فلوس، سوا زيزو سوا مش زيزو بقى، لا استثني منهم احد. اقسم بالله شويه كلاب فلوس، اهم حاجه عندهم فلوس. وحظهم بقى واجعين في مجلس اداره اللي هو على اللي جابه.